نعم. شيخ جزاك الله خير. نحن مجموعة من الشباب نخرج في طلعات برية. نعم. ويصادف أحيانا في الليل يكون برد ونشعل النار، فكنا إذا صار وقت الصلاة نتنحى عن جهة النار على أساس ما تكون هي أمامنا كسترة أو قبلة. فجاءنا أحد الأخوة وقال ما الدليل على ذلك؟ ما في دليل على أنكم إذا صارت النار أمامكم أنكم تتنحون عنها، جائز أنكم تصلون وهي أمامكم. وبحثنا في هذا الموضوع في فتح الباري فما وجدنا يعني شيء واضح، ولا في نيل الأوطار، فما صارت عندنا حجة الحقيقة. فجينا نسأل جزاك الله خير إذا كان في دليل أو شيء. هو ما في دليل. الدليل النبوي ما في دليل، لكن إذا كانت النار مشتعلة فإنها الذي يصلي إليها يشبه عبادة المجوس، لأن المجوس يشعلون النار ثم يصلون خلفها لأنهم يعبدونها. فمن ثم قال أهل العلم يكره ذلك لئلا يتشبه بالمجوس فقط. وبناء على هذا لو كانت جمرة ما فيها لهب فإنه لا تكره الصلاة إليها. أخبرنا بذلك كان الرد أن في هناك من يعبد الماء وهناك من يعبد الشجر وهناك من يعبد كذا. أخذ استرسل في قضية أن إذا كانت العبادة على نار مجوس فإذا لا تصلون أمام شجر، لا تصلون أمام ماء، لأن في ناس هناك يعبدون نعم. هذه الأشياء. لكن أي شجرة يعبدونها؟ الشجرة الخاصة التي يعبدونها نلحقها بهذا، لكن هل هم يعبدون كل الشجر؟ ما هم يعبدون كل الشجر. قال أن المجوس شيخ نارهم ليست كناركم هذه. من نار جهنم. يقول أنها لا تأتي من تنور أو من شيء. أبدا. على كل حال العلماء يقول هي ما فيها نص، كلامهم ما فيها نص صادق، لكن فيها هذا التشبه. وربما يلقي الشيطان في قلب الإنسان، خصوصا إذا كان يعرف أن المجوس يعبدون النار، ربما يلقي في نفسه أنه يتشبه به. والبعد عن الشرك أمر مطلوب. صلت فينا صلينا شيخ مرة أمامها ما في بأس. لا ما تبطل الصلاة ما تبطل، لا أشكال فيها. نعم. ولولا هذا التعليل الذي قلت لك لقلنا لا يكره. ولهذا نعرف من الخطأ بعض الناس يقول الدفايات هذه الكهربائية لا تجعلوها أمام المصلين. غلط، هذا غلط على العلماء وغلط على الشريعة، ما صحيح. نعم.